سوشيال ميديا قويا ناف سوشيال ميديا نعاي كتحتن سلطان زلوا قدست بيتا كريستيان الله حدراهم أنا أرثوذكساو مخاني ننبسي حوي حتى أنا نعافي أرثوذكس لازم كنا عاخذ قبر الكابلين أنا في بيت زلوا كنا عين غاشني سلازا أمن كله نام من قسا سمايات التبتصح من قدئة نفتي أنا من قد الحكم هوتني زوال كريستوس أملاخي أفتحك أن يتمرت تخلن كسرتن تخل أمنتي على آمين لا أزلوا من الباش نايستفل على سبات بيزنس كسالت إليكم كنا أزلوا سلازي ثم مهران مستوى عليها بنا نخلاتكم ثم مؤمنان كأنا يمم ماي نايم مرمار تايز بالزلوا إلكا نايم نسمع بهالك لونا غن فقر إجزابر أملاخ يدل أنا من الباش تبونكم كريستياناوي هو تعرفي وردة شلماتي بحكي شلماتي كاب كريستوس أملاخي كأنا أيفلتني جن حدرا أنا دوهم أقل قال حوهم برتوع حيال سلازهم كده يكونس كم تقدس ما تحفظ أبد خمسي حيل جزاير يبرتوع خمس توالا أبد زي دخامي حيل جزاير بيها تسقو سلاز بزح اللي زقل كل زلخ سلازي دافيهم كتوتفنا أيت اللي خافت هايمان أيت اللي أنا بعلي ما تشين قدي فيها خيط زقل هايمانوت هايكونت بيتها يا زعبيت النبيتها دافي خان موت أجن أيت تعارو إيه حوخا نفاق أنت تزاريبو غمان معيدكا كوفا بيلكا أي كونا كم زندي دبل ده بالكاي حجيجن مش هنا قال تركب ناف سوشيال ميديا قويا ناف سوشيال ميديا نعاي كتحتن سلطان زلوا قدست بيتا كريستيان الله حدراهم أنا أرثوذكساو مخاني ننبسي حوي حتى أنا نعافي أرثوذكس لازم كنا عاخذ قبر الكابلين أنا في بيت زلوا كنا عين غاشني سلازا أمن كله نام من قسا سمايات التبتصح من قدئة نفتي أنا من قد الحكم